J'espère تكونوا كامل ملاح وصحتكم لاباس وصحة عيدكم، وكل عام وانتم بخير وسنين دايمة تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله، وكل عام وانتم زهيانين وفرحانين. انا هنا راني لاباس الحمد لله. اليوم راح نبارطاجي معاكم اجواء العيد في دارنا كيفاه فوتناه. وهنا قبل ما نبداو ما عليكم غير ديروا j'aime، واللي ماهيش دايرة abonner واش راكي قاعدة تستناي ديري abonner باه يلحقك كل ما هو جديد في القناة. اليوم راح نشارك معاكم كلش، وكيف ما تعرفوا لازم كل صباح تاع عيد الاضحى المبارك لازم نطيبوا الكسرة، كل وحده واش تحب تطيب. كان اللي يديروا كسره رخسيس ولا كسره مطلوع ولا خبز الدار. انا راح ندير خبز الدار السائل اللي تقدري توجديه في 10 دقائق. هنا جبت récipient ولحت عليها هذوك زوج حبات بيض وبديت نحرك فيهم ب le fouet. هذه الوصفة بسيطة وبمقادير اقتصادية عندنا في كل دار. ونزيدو نلوحو عليهم زوج كيسان حليب دافيين، ما يكونوش يغليو، لازم دافيين، ونحركوهم في بعضهم حتى يمتزج لنا الخليط. ونزيدو نجيبو كاس تاع قهوة زيت، ولا تقدري ديري ربع كاس تاع زيت، ونزيدو نخلطوهم كامل في بعضهم. ونزيدو ملعقة صغيرة تاع الملح وملعقة كبيرة تاع سكر وزوج ملاعق كبار تاع خميرة الخبز، ونحركوهم كامل في بعضهم حتى تذوب لنا هذيك الخميرة. وهنا نزيدو نلوحو 4 كيسان تاع فرينة، هذا الاول وهذا الثاني. الكاس اللي كيلنا بها الحليب نكيلو بها الفرينة. وهنا نخلطو بملعقة خشبية، لازم لنا ملعقة خشبية لانه الخليط تاعنا راح يجي سائل وشوية ثقيل، ما نقدروش نخلطوه ب le fouet. وندخلوهم كامل في بعضاهم. وانا هنا كنت جبت ال plat تاعي دهنته بالزبده وزدت رشيت عليه الفارينه ولحت الخليط. شوفوا كيفاه تجينا سائله. جربوها وعلى بالي راح تعجبكم. وهنا راني قاعدة نخبط فيها فوق ال potager ونخليها تخمر مده 10 دقائق. وهنا بعد ما خمرت كنت جبت صفار تاع البيض وزدت له زوج قطرات تاع القهوة ودهنتها من الفوق ولحت عليها هذاك السينوج الاسود وحطيتها طيب في ال four. وهنا هاي لكم كيفاه جاي، جات طالعه وجات مهشوشه. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهنا كل وحده فيكم في التعليقات تقول لي واش دارت صباحة العيد. وهنا حبوباتي ما تنساوش ديروا لي abonner في الانستغرام، دوك نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف. التم راني toujours active، ماشي كيف القناة مرة على مرة نطلع عليكم. التم راني نشارك معاكم يومياتي كامل. وشكون كي حالتي طيب الكبده mais ما تاكلهاش، انا ما ناكل والو في الكبش. هنا راني قاعدة نطيب فيها على المراة. وهذه هي المائدة البسيطة تاعنا، هاي لكم كيفاه كانت فيها سلطة، كبده، بطاطا مقلية، دلاع، بطيخ، هريسه، وهذاك الزروديه المشرمله اللي طيبتها معاكم، وهذاك الحميص اللي درته انا والاخر دارته ماما. وهذه la robe ماهيش طويلة، راهي جاية robe midi، هذه تاعي تاع العيد، يعني هذا واش شريت. هذه راني حطيتها في الانستغرام والاغلبيه سقساوني قالوا لي منين شريتيها وبشحال. راح نجاوبكم هنا، شريتها من عند كيرو اللي جاي فاتح في المركز التجاري انفاصل الجامع الكبير ب290,000. عنده فيه les couleurs، فيها jaune moutarde، فيها الكروفات، فيها ال orange، ونسيت les couleurs الاخرين. وهنا في الليل كانوا تاع الدار شعلاو الشوايه وبداو يشويو، وديما انا نشوي وما ناكلش. وهنا نخليكم مع مقتطفات باه ما نكونش طولت عليكم بالهضره، ونتلاقاو في فيديو جديد. وراني موجده ليكم فيديوهات يهبلوا، غير كونوا متفاعلين برك، وبارطاجيو القناة مع كامل حباباتكم وصحاباتكم باه تكبر لمتنا وتكبر العيلة تاعنا.